والاشتراك في القناة. وين اللايك؟ ياه والله يحبك. ولك الو سليم، ايش فيه؟ ها؟ فاز سيارة؟ شلون؟ الله يبارك فيك، مع السلامة. السالفة من اللي فاز؟ سليم فاز بسيارة. اوه من قد سليم؟ إيه هاي الحظ اللي كسر الصخر، مو بحنا دفتر كوانوت واخر شي خلاط. يبا خليني اروح اقول له، ابي اشوف ردة فعله. لا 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 حد يقول له صبروا شوي، اخاف انه يهد الشغل ويسافر. صح، احنا لازم نعامله عدل عشان ما يحط في باله انه يخلينا. سمعنا، تعال تعال. हाँ बाबा انت ايه انا ايه لا لا لا، احنا نقول سليم احسن واحد في الدنيا. صح سليم انت وايد زين. شكرا ماما. سليم انت فزت بسيارة. ها انا في السيارة. الو ايوه انا سليم، انا في السيارة. الحين يجي. شكرا بابا انا اليوم روح سافر، اليوم اصل سيارة انا ابي بيع، بعدين انا اصل واجد فلوس، بعدين انا ما يجيني. நான் இதுக்கப்புறம் வீடு வாசல் நிலன்னு வாங்கிட்டு சந்தோஷமா இருக்க போறேன் பாப்பா. ايش قاعد يقول دي؟ سيارة يجي. باي باي. هذه ملانا سيارة. اقول يلا بيعها وسافر. எனக்கு லக்கு இல்ல, பேசாம திரும்ப வேலைக்கு போயிட வேண்டியதான்.